كلش وراني سنتر. خدم وزيفط للبلاد، خدم وزيفط للبلاد. 7 سنين غربه، راحت ضاعت. كنت نبعث انايا دراهم، كلاوهم لي. شكون؟ خويا من لحمي ودمي. بصح شكون اللي دارها بيا؟ يما هي اللي غادها. بدا يتمسكن، قال لها خصني دراهم. ابعث له كاع دراهمي، خليتهم عندهم، قلت امانه ماليك دمك وما همك. كلاوني يا ناس. نجي في روحي ولا نحط راسي في الراية ولا واش ندير؟ 7 سنين غربه ما عنديش دراهم، 7 سنين غربه، 0 euro. انا كنت نخدم ونبعث، نخدم ونبعث، داير الثقه، قال لك دراهمك راهم في الامان، دمك هو همك. كنت نبعث دراهمي ليما، ويما تخبي لي وتقول لي روح ربي يقدرك يا وليدي. ايا طفل خويا حب يتزوج، demanda يما، راح تمسكن عليها، دخل لها بالعاطفه، دالي كلش، دالي كلش وراني سنتر. هاي ليك 0 euro في ديار الغربه. نهبل انايا ولا نقطع حوايجي ولا واش ندير يا ناس؟ علاه كنت نبعث لكم الدراهم؟ على ما كليتهمش وما صرفتهمش على عمري؟ على ما investiتش دراهمي في ديار الغربه؟ رحت بعثت لكم دراهمي، كليتوني. نهبل انا، نقطع شعري.